मोहतरम व मुकर्रम उलमाए किराम, कुर्राए इज़ाम, मेहमानान रसूल, आज के इस अज़ीमुश्शान मुसाबक़े में हम अराकीन लजनतुल क़ुर्रा आप तमाम का तहे दिल से खैर मक़दम करते हैं और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें अपनी किताब क़ुरआन करीम से निस्बत का शर्फ़ अता फ़रमाया और जामिया खैरुल उलूम असदाबाद उदगांव के अज़ीमुश्शान अंजुमन लजनतुल क़ुर्रा के 11वें सालाना मुसाबक़े के इनेकाद की और उसमें शिरकत की तौफ़ीक अता फ़रमाई। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारे इस मुसाबक़े को अपनी बारगाह में शर्फ़ कबूल अता फ़रमाए। इसके बाद मैं दावत देता हूँ फ़रे अव्वल के मुसाहिम नंबर 9 शुएब सावरडे मुतालिम दर्जे अरबी पंजुम को मौसूफ़ आएँ और बिरिवायती दूरी बसरी अनिल इमाम अबी अम्र बसरी मिन किताब शातिबिया तीनों कैफियत में तिलावत पेश करें। अना अक़रअ बिरिवायति दूरी बसरी अनिल इमाम अबी अम्र अल बसरी मिन तरीक़ अबी ज़हरा अब्दुर्रहमान बिन अब्दूस मिन किताब शातिबिया। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द। وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ما شاء الله. والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته
لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا. واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم
وأنتم لا تشعرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. صدق الله العظيم. قرأ الشاطبي بها على النفذ وقرأ على ابن غلام الفرس وقرأ على أبي داود سليمان بن النجاح وقرأ على الداني. قرأ الداني بها على الشيخ أبي القاسم عبد العزيز بن جعفر بن محمد الفارسي وقرأ على أبي طاهر وقرأ على ابن مجاهد وقرأ على أبي الزعراء وقرأ على الدوري بصري وقرأ على يحيى اليزيدي وقرأ على أبي عمرو البصري رحمهم الله تعالى.